اهلا بيكم. ناس كتير بعتت تسالني ايه يا اميره موضوع برنامج مستقله ماديا ده، احنا مش فاهمين يعني انت عامله عرض شغل، ولا انت عايزه ناس تعلميهم حاجه، ولا انت هتدي لنا حاجه مجانا، ولا ده كورس مدفوع، ولا ايه بقى اشمعنى كمان برنامج مش كورس؟ مشكله يا اميره في الموضوع ده، انت عامله لنا مشكله في الموضوع ده. انا حسيت بالمشكله وحسيت بيكم، فقلت لازم اطلع الفيديو دوت عشان افهمكم البرنامج ده عامل ازاي. البرنامج ده ليه ما سميتوش كورس؟ هو حاجه انا بعلمها للامهات او بتعامل فيها مع امهات، وبتعامل فيها مع نوعيه الامهات اللي عايزه يبقى عندها مشروع خاص بيها، اللي عايزه يبقى عندها منتج خاص بيها بيعبر عنها وبيعبر عن استقلالها وهي في نفس الوقت فانا بستهدف الامهات، الام اللي عندها اطفال وحاسه انه لا انا وانا معايا اطفال مش هعرف اشتغل، انا ومعايا اطفال مش هعرف اطلع منتج، انا وانا معايا اطفال مش هعرف اعمل اي حاجه، وبيبقى عندها كتير او حاجات كتير مش عارفه تحلها ازاي. فاحنا في البرنامج دوت هشتغل مع الامهات وهقول لهم خبره 10 سنين انا اشتغلت فيهم على نفسي عشان ابقى ام مستقله ماديا، ايه الحاجات اللي خلتني انجح وايه الحاجات اللي وقعتني اللي خلتني افشل. هنتكلم عن 8 عوامل اساسيه هتلاقوها مذكوره في الاعلان مكتوبه فوق. ال8 عوامل الاساسيه دول من وجهه نظري هم العوامل لو كل ام اشتغلت عليهم، طبعا هم جواهم حاجات كتير هنتكلم عنها، لو كل ام اشتغلت عليهم ان شاء الله هتبقى مستقله ماديا. طيب ما هو يا اميره اذا كان انت من النوع اللي بيقول ما تبقوش نسخ من بعض، فهم ازاي يعرفوا يطبقوا حياتك على حياتهم هم؟ لا خالص، البرنامج ما لهوش علاقه بتطبيق العوامل دي زي ما انا عملتها بالظبط. البرنامج بنستخدم فيه اسلوب الكوتشنج، فالعوامل دي انا بشرحها في فيديوهات زي ما انا بكلمكم كده دلوقتي، بشرح كل عامل لوحده عباره عن مجموعه فيديوهات، فبشرح هنعمل ايه في العامل دوت وهو عباره عن ايه وايه المشاكل اللي بتواجهنا، تتخطي الصعاب دي ازاي وهكذا الخ. وبعدين بناخد بعد كده اكسرسايز، الاكسرسايز دوت بتطبقي العامل ده على حياتك ازاي بقى تعشقيه في حياتك، ازاي تقلبيه على اللايف ستايل بتاعك، ازاي ما يبقاش شبه اميره بالظبط، يبقى شبه اي حد تاني، ازاي ما يبقاش زي شبه سين او صاد او عين. فكل واحده تقدر تخلي العامل ده على قد حياتها. الناس اللي هتقدر تعمل ده لوحدها وعندها قوه في السيلف ليرنينج او بتحب السيلف ليرنينج قوي وبتتعلم لوحدها او التعلم الذاتي، هيبقى سهل عليها انها تطبق العوامل دي لوحدها، فده ينفعهم قوي. الباقه اللي هي البدائيه، انت بتاخدي العوامل وبتاخدي التطبيقات، بتشتغلي عليهم بالترتيب، لازم بالترتيب واحده واحده، وبتعملي التطبيقات وبتبقي زي الفل. وانا معاكي كمان على الجروب بتاع الكورس، بقدر ان انا اجاوب على اسئلتك، وبنعمل للمجموعه الاولى فقط فيديوهات لايف معايا كل شهر ساعه لايف ايه ده لا ساعه بشتغل معاكي فيها وبجاوب على كل بالظبط تمام. والساعه اللايف دي هتبقى متسجله وهتبقى متاحه عشان تقدري بعد كده ان شاء الله ترجعي لها في اي وقت. طيب دول بالنسبه للناس بتوع السيلف ليرنينج اللي بيتعلموا ذاتيا كويس. في ناس تانية، في امهات تانية بتبقى محتاجه حد يبقى معاهم في حاجات، والله اوكي انا اكتشفت لما اتكلمتي عن كذا انه في كذا وكذا وكذا، بس انا محتاجه شويه حاجه من خبرتك كده، محتاجه تساعديني شويه، محتاجه نتكلم مع بعض، لي ابواب ازاي ده يتعشق عندي، ازاي اواجه ده. فانت كده بتبقي محتاجه ايه؟ محتاجه جلسات كوتشنج. ايه جلسات الكوتشنج دي؟ جلسات الكوتشنج دي بتبقى 1 تو 1 انا وانتي على برنامج زوم، بنبقى لايف بنقضي ساعه سوا، بنشوف ايه الحاجات اللي انت عايزه تشتغلي عليها، ايه التحديات اللي بتواجهيها، ايه الحاجات اللي اكتشفتيها، ايه اهدافك، ايه اولوياتك، بقى بنرتب حاجات كتير مع بعض حسب انت محدده هنشتغل ايه في الساعه دي، وبعدين بنبدا نشتغل عليها. بيبقى ليكي 3 جلسات كوتشنج جوه الباقه المتوسطه بتاعه البرنامج. لو خلصت 3 جلسات كوتشنج وبقيتي تمام يبقى انت تمام خلاص كده. في ناس تانية بتحتاج لا والله يا اميره انا عايزه اتابع معاكي بقى شويه، يعني اعمل الحاجات وارجع اقول لك كذا، فبيبقى في الناس بتوع الباقه الشامله. الباقه الشامله دي الناس اللي محتاجين حد يحمسهم وهم بيشتغلوا، محتاجين حد يتابع معاهم، خبير يقول لهم لا ده ينفع او لا ده ما ينفعش، بيقلقوا لو هم مشوا لوحدهم شويه في البدايه. فده بيخليكني بقى انتقل للمرحله الثالثه اللي هي الباقه الشامله اللي فيها متابعه لمده 6 شهور. بنختار الوسيله اللي نقدر نتابع بيها مع بعض، سواء ايميل، سواء واتساب، ماسنجر، تليفون، وات ايفر الحاجه اللي تناسبنا انا وانتي، وبنتفق. وانا بفضل الايميل بصراحه. بنتفق انا وانتي ان احنا هتعملي خطوات معينه واقول لك ها عملتي ايه، يلا وريني، وبعدين تبعتي لي اقول لك طب ايه رايك نعمل كذا، طب ايه رايك كذا، فبعمل لك فيهم منتورنج ليه ازاي
اوجهك صح للحاجه. لا جربي كذا، طب حاولي تجربي كذا، طب تفكرتي تعملي كذا، وهكذا. بتتابعي معايا كل الخطوات لمده 6 شهور لحد ما اطمن ان انت الحمد لله زي الفل. طب يا اميره ايفن لو انا خلصت الحاجات دي وحسيت ان انا مش زي الفل، مفيش مشكله خالص، احنا ممكن نتفق على برنامج متابعه بعد كده لوحده خالص، ده بره البروجرام وبره برنامج مستقله ماديا، انا ما عنديش مشكله في ده خالص. فالبرنامج معمول لمين تاني؟ معمول للام اللي عايزه تستقل ماديا وعايزه يبقى عندها شغل خاص بيها، عايزه يبقى ليها حاجه بتعبر عنها وبتعبر عن امكانياتها، بتعبر عن طاقتها، مش مجرد بتشتغل شغل عادي الناس بتشتغله، لا هي عايزه تعمل كوكتيل خاص بيها، حاجه تفهم بيها السوق عايز ايه، تفهم منها ازاي تواجه تحدياتها كأم وتشتغل وولادها معاها، تفهم بيها ازاي تتخطى الحاجات النفسيه اللي بتطلع لنا، انا مش هعرف، انا مش هقدر، انا خايفه، انا مش هلاقي حاجه جديده، ازاي تتخطي الحاجات دي، تنظم وقتها ازاي. انا عندي طفل رضيع، وانا كأميرة دلوقتي رغد عندها سنه، فانا عندي طفل رضيع، فانا فاهمه احتياجك ده كويس جدا، وهقدر ان شاء الله ان انا اوجهك ازاي تعملي وقتك وتنظمي الوقت بحيث انك تلاقي كل يوم وقت تشتغلي فيه، او على الاقل كل اسبوع. هنتفق على ده بالظبط في التنظيم او الجزء بتاع التنظيم في العوامل. انا مستنياكي في البرنامج، اهلا بيكي، هتنوريني ان شاء الله، هننبسط جدا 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 مع بعض، واتمنى ان انا اكون جاوبت عن الاسئله بتاعتكم. ايه هو البرنامج وليه سميناه برنامج مش كورس؟ لا يا اميره انت نسيتي، ليه سميناه برنامج مش كورس؟ لان هو مش شويه معلومات انا بقولها لك، ده برنامج فيه حاجات انا بشرحها، تطبيقات انت بتعمليها، كوتشنج انا بعمله معاكي 1 تو 1، منتورنج بتابعك وبديكي خبرتي ل10 سنين فاتوا. فهو برنامج متكامل شامل ان شاء الله تخرجي منه مستقله ماديا. مستنياكي في جروب الكورس ومستنياكي في البرنامج، هننبسط سوا ان شاء الله ونعمل شغل حلو قوي.